السلام عليكم، رانا في مدينة تيارت، هنا في حي la Cadate، يعني حي 124 مع حي الشهداء، يعني حي la Cadate. هذا الملعب الجواري ده اللي في حي la Cadate، يعني قرب المسجد فاطمة الزهراء، حي الشهداء. هضرنا عليه، يعني جاو هنا قلعوا العشب، يعني الصناعي القديم، هم قلعوه. ودوك صحاب الحي كاع يتسائلوا يعني وين يبداو العملية الترميم هذا الملعب. يعني كاع يستناو لهذا الملعب وين يعاودوا يديروا له الترميم، يعاودوا يرجعوه من جديد. هذا نداء يعني للسلطات، يعني يشوفونا الحي الجواري، كل سكان الحي يستناو لهذا الملعب، يعني وين يرجعوه جديد. هم جاو هنايا قلعوا العشب القديم، العشب الاصطناعي، هاكم تشوفوا. ان شاء الله بربي دي رسالة توصل للسلطات، يعني ويشوفونا الوضعية تاع هذا الملعب وشكرا.